السلام عليكم البنات. اليوم شاركت معاكم روتيني اليومي parce que طلبوه مني بعض البنات، mais مانيش حنكمل في الروتينات البنات. هنايا فطور صباح، حضرت ال jus. اليوم نضت ناشطة بزاف، يعني كيما راكم تشوفوا درت عصير طبيعي وجدت فطور صباح، درت ال ménage تاع الحيوط، سيقت الدنيا كيما راكم تشوفوا، مسحت الغبرة، غسلت القش في الحوش كيما راكم تشوفوا، نشرتو سيقتو، درت حاشاكم ménage تاع salle de bain، فرشت صالون، ومن بعد دخلت الكوزينة، كملت هزيت طابله تاع الفطور. من بعد بديت نوجد في الغداء، درت des soufflés كيما راكم تشوفوا، درت aussi معاهم حريره، préparé تهم، عاودت nettoyé ت ال potager كيما تعرفوا، نظفت الدنيا، طابت الحريره تاعي، les soufflés وجدوا مع ال dessert. وفي الاخير نتمنى تكون عجبتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.